وزنه 15 كيلو، هو وملحقاته كامل. وضحت الصورة شباب؟ هذا بصراحة ثقل ووزن هذا الشاصي يعطيك دليل على انه بسهولة جدا انه تقدر تشتغل به وانت مأمن، لانه هذا الحديد ما يتلف بسهولة. اكو بعد بميزه ثانية هسه راح اشرح لكم اياها، انه شلون تستخرج هذا الخزان وحده فقط من داخل الشاصي. طبعا المعلومات، ال plate ما هذا الفلين العازل مال الصوت، الفائدة من الفلين هو عازل مال الصوت، ال thickness مالته عالي جدا، اذا تلاحظ لاحظوا وياي ال thickness مال ال plate مال الفلين عالي جدا حتى يمنع لك الصوت بعملية الترس، من ينترس الصوت ينمنع بسهولة. لاحظ هسه هاي الفرنيه، هاي هنا مصفره، تمام شباب؟ لاحظ ال thickness مال الفلين، thickness الفلين 12 ملم او 13 ملم، 13 ملم thickness كلش مضبوط وراقي، يمنع لك الصوت انه عملية الترس ما يصير عندك اي صوت، يعني تقدر تشده بغرفه النوم، تقدر تشده كذلك باي مكان بسهولة عالية، ما راح تسمع صوت التانكي من ينترس.